اجي يا قمرة ضويلي، يا بحري في ريحك الدنيا. شوفوا لي هاد la recette بزاف بزاف بنينه. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله الصحة تكون بخير. الفطور اليوم شوفوا واش درت. c'est شوفوا درت شغل خلطه جروطه، بصح جات بنينه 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 بنينه. c'est une recette من محض خيالي يا جماعة. alors واش درت؟ كان عندي بزاف ال courgettes، قاعدة نقول واش ندير بها انا هاد ال courgettes. خطرات نشرو عفايس ما نسحقوهمش وما ناكلوهمش يا اختي، انايا ما نحبش الخسارة، قلت لازم نريسيكليهم. واش درت؟ قطعتهم، قليتهم très très bien، نشفتهم، وحكمت ال viande hachée درت فيها الملح، فلفل كحل وزنجبيل، وعطيت ليليان ندور هكا يا عمري على بنتي ما شاء الله. دورتهم هكا des petites boulettes صغار. بعد ما تقلات ال courgettes تاعي حكمت الثوم رابيتو ودرت هذوك les boulettes، حطيتهم يتقلاو يتقلاو حتى طابو. حطيت ال courgettes تاعي ودرت شوية فخوماج من الفوق وشوية زبدة. من بعد نوريكم واحد الزبدة ديكوفريتها هنا في كندا، بزاف بزاف بنينه. اي حقا ولا la tomate râpée، باش ما ننساش la tomate كنت قليتها bien مع هذوك les boulettes تاع ال viande hachée، جات بزاف بزاف بنينه. c'est un délice. d'ailleurs ليليان ماشي غير كلاتها، كملت كلش ودات une petite salade، une petite soupe. غارديو عندكم هاد la recette. انا لابسه البيجاما وال manteau ونحط ليليان، برد راهو. bon لبست هذا تاع moins 20 degrés، mais لبستو parce que البيجاما تاعي رقيقه بزاف. Lilou, tu es où؟ Elle est là. Dis coucou. Coucou, et je vais prendre ce manteau parce qu'il est rose. Waouh, j'adore. هيا ماما، باش تنوض اليوم. Je suis prête. On a oublié l'escalier si t'es pas patient. C'est quoi؟ T'es pas patiente, alors on a l'escalier. رانا رايحين يا دخلوا، حبتش تنوض تقول على هاد الكلب. Les enfants عم بالي راكم تقراو mais ما تعذبوش les mamans. كنت طلعت للدار نكمل فيلم لكم la vidéo تاع اليوتيوب اللي حد نحط غدوه ان شاء الله. restez branchés في le lien تاع اليوتيوب. اللي مازال ما دارش abonner ديروا abonner. c'est une petite chaîne parce que خاوف ما فهمتش شنو فيها هذاك ال problème، اقسم بالله. المهم لا علينا، غدوه ان شاء الله نحط لكم vidéo home tour. abonnez، وغدوه ان شاء الله نحط la vidéo. دوك نطلع نفيلميها، ندير des stories، نخرج. c'est non، je pense pas كنخرج اليوم. هي نخمل الدار يا خاوتي، هاي catastrophe. كلش طاب، كلش وجد et tout. انا حا طلعت فيها فيه البارح دوشت bien et tout، mais ما نحيتش les points noirs. على بالكم انا راني chaque semaine نستعمل les patchs هادوك اللي نحيو les points noirs هكا باش نتهنى la semaine complète. علاش عندي les points noirs؟ parce que وجهي مزيت بزاف. ندير les patchs تاوعي هادو تاع شيئين هادو، بليش est-ce que نقول لكم ملاح ولا ماشي ملاح، je sais pas، ما زعما يسولاجيو، mais je suis pas sûre que sincèrement je sais pas. justement الناس اللي محبين شعرهم يولي رفروفي، شعرهم يولي الله الله، دوك نوري لكم واحد ال produit ونوري لكم l'utilisation. راكم حابين تتهنوا من تجبد شعر كل يوم، تهنوا من la coiffeuse كل سمانه، تهني تهني تهني. راني شوفوا راني جبت لكم un produit بزاف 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 هايل، ارواحي تشوفي. حبيباتي la plus belle، la plus belle هي la meilleure، vraiment la meilleure. هذا c'est un produit اللي راهو الله يبارك بسم الله ما شاء الله داير buzz في العالم العربي، داير buzz في الجزائر الله يبارك. c'est un produit يعني ما يضرش الشعر، يعطي لك واحد l'efficacité تاع شعرك وواحد lissage في شعرك ما تامنيش عقلك. و اتيليزيتو على ماما، donc كي جيت كان عندها problème. انا ماما شعرها نقول لكم شعرتها رقيقه بزاف، donc يطلع للسما، فهمتوني. donc اتيليزيت لها la plus belle. دوك نوري لكم كيفاش خرج شعرها. كي نقول لكم بزاف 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 شباب، شعرها هكا ولا يفرفر. و même نتيا ما راكيش professionnelle، ما تعرفي والو في الشعر. انايا بوبقرة في الشعر، ما نعرف والو في الشعر، et اتيليزيتو كاين des étapes باينين، تشوفي كيفاش ال résultat هكا مرفرف. دوكا ماما شغل كل ما نهضر معاها تقول لي عيط لك دعوه الخير. عباكم تنشفوا بالسيشوار وتخرج هكا. هكا raide raide raide, vraiment raide, vraiment efficace, efficace, efficace. نخليكم تشوفوا l'application ديالو juste après ça, وانايا نروح نكمل واش عندي هنايا. البنات، حبيت نوريكم طريقه الاستعمال تاع le produit تاع La Plus Belle. هنايا كيما راكم تشوفوا درت لها shampoing clarifiant، خليته واحد 7 minutes في شعرها ورحت نشفته directement. حكمت la boîte تاع La Plus Belle. هاد la boîte راني نقول لكم دير 100 200 الف راس، عبالكم دير بزاف، mais c'est plusieurs quantités، تقدروا ديروا انت la famille تاعك، يماك، اختك، مهم يرفد بزاف بزاف. Le produit utilisé تو appliqué تو على كاع شعرها من la racine حتى الاطراف الشعر، معناتها حتى لاخر نقطة من الشعرة ديالها. خليته 45 دقيقة ومن بعد شللتو 80%، هذا ما كان. حكمت ال protecteur تاع La Plus Belle وفشفشتو على كامل شعرها تاني من الفوق حتى لتحت هكا باش ي protéger الشعر bien sûr من الفاراليسي et tout. هنايا utilisé تو على كامل شعرها ومن بعد نشفتو ورحت نجري لل fard à lisser. انا ال fard à lisser تاعي شوية يعني هكذا il a fait l'affaire. كيما يقولوا، لازم تقعدي تطلعي وتهبطي ب le lisseur، لازم le lisseur يكون درجه الحرارة تاعو عاليه. على بالي كاع عندكم lisseur درجه الحرارة تاعهم عاليه. شوفوا لي déjà ال résultat كيفاش ولات. Voilà، بعدها كملت كامل شعرها وال résultat كانت juste bluffante, vraiment بزاف بزاف شباب. وشعرها jusqu'à maintenant, ça fait quand même un mois ملي درت لها l'application، مازالو يفرفر، الله يبارك. كما شفتي سيداتي، شفتوا l'application حاله ساهله مهله. المهم، revenons à nos moutons. نروح نشمخ نيفي. Les patchs راني حنستعملهم هذوك تاع ميلا، راكم تعرفوهم، لازم، sinon كلي ما درتي والو. لازم نيفك يكون مشمخ، وهي l'idéal c'est que ديري un bain كامل. ولا vu que عندي يا ربي واحد 2 3 jours ما عنديش بزاف les points noirs, donc ça nécessite pas ندير هذيك المسامات parce que اصلا ما عنديش بزاف ملي درتهم. فيها 6 ولا 7 تاع les patchs هايلين. بعينيكم كيفاش، voilà، تتحل منا كيفاش ينحيو les points noirs. يا سيداتي، خرجوا والله غير des produits شابين، la marque مينا الله يبارك عليهم. هكا نحي دي هكا تاع ميلا. ما نحكي لكمش، انا قلت لكم اني ن utiliser ه chaque semaine. لازم تغسلي وجهك كل يوم، surtout كي ندير الماء لازم شوية نشمخ هذا la surface الفوقانيه، لازم نشمخها هكا باش يكون efficace spécial. Très bien، ونخلوهم شوية نقول لكم le temps اللي les points noirs يتنحاو. شوفوا شحال شابين يجيو هكا هادو، très efficaces, très efficaces. انا في الاول كنت نشري هادوك شغل طوال ومن بعد تقعدي تقسميهم، surtout كي تحبي ديري الحواجب تقسميهم، ومن بعد يتغنجقوا لك في الباطا وكي تكون سخانه يذوبوا ومن بعد. Mais هادو très efficaces كيفاش دايرين، vraiment بزاف بزاف هايلين. جايين هكا قيس الحواجب وقيس les moustaches. La cire تاعهم ديري تك، ça y est، 5 دقائق وهي تنحات. Voilà، bien sûr لازم تسخنيها، لازم تسخنيها bien et نحو من تحت. نخاف ما نكذبش، bien sûr لازم تسخنيها، لازم تسخنيها bien et نحو من تحت. نخاف ما نكذبش عليكم، نحي باللقاط، نخاف ما نعطيش، pas professionnelle. غير هكا بالكو طيروا الحاجب كامل هكا، 2 3. شوف، c'est bon, on n'en parle pas. شتي كيفاش ولات؟ تك نحي برك من تحتها في اللقاط ونقول لكم top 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 top. هذيك la boîte top البنات. المهم نكمل الحواجب ونجي لكم. جماعة الخير، كيف كادو يا ماما يا ماما يا ماما، داك les cadeaux les enfants محلاهم. ليليان، شوفوا لي la propreté تاع بنتي، دوري تشوفي، شوفوا la propreté. شوف، كانت تتبربص جماعه، انا ندير في المونتاج وهي طايحة طالقه لا طاي. المهم هذا وين خرجت من l'école، قعدت شوية لعبنا. ليليان ليليان ليليان، ما كيش تشوفي؟ ماما جاية. قاعدة بيا. المهم قبل قريب ما دخلت في une poussette واحد المراة كوبت روحها، قالت لنا ما نبعدش على الطريق. المهم والاهم دوكا راني ايما نطلع للدار ندير لكم مونتاج كي فيلميت la vidéo. ما تضحكوش les commentaires négatifs، خلونا منهم. ولا غير حبيت ندير هاد la vidéo باش تشوفوا باللي سبحان الله شغل ربي يحطكم في des situations capable تكونوا في العلالي، capable تحبطوا في une seule seconde. ماشي يهبطوا mais coucou رياض. شنو ليليان؟ واش كاين le 7 mai؟ Journée pédagogique. Journée pédagogique. فهميني علاش تحبي استناي. Stylo، on a fait stylo. ماما عندنا في l'école في stylo. C'est quoi في ستيلو؟ هاي الورقة. سيني ديري واش اللي تكري ولا جينا نعطيوها لها. OK d'accord OK صح. Journée pédagogique، تحبيهم les journées pédagogiques ولا لا؟ لا تحبي في stylo c'est je sais pas. OK يعلموهم واحد العفايس. Jeudi في stylo c'est le jeudi prochain. Oui غدوه ان شاء الله اذا كان الحال مليح نديرو pique-nique. غدوه قلت اذا كان الحال مليح وهكا صاحي وكاع نديها دير pique-nique. قولي est-ce que ندير لكم vlog pique-nique ولا لا؟ بالبوراك. بالبوراك. Non ندو repas froid، خصني غير نطيب مانيش قادرة. ما راني حنحط لكم واحد les stories تاع واحد l'activité درناها البارح انا وليليان. شوفوا ما تقدروش تيماجينيو la complicité اللي كانت بيني وبينها. عبالكم شوفوا c'est une adresse à garder، vraiment c'est une adresse à garder parce que البارح شت ليليان كيفاش يقولوا بجهة واحدة اخرى، انا وياها نقصروا هكا نضحكوا نتشاروا، c'était trop cool، c'était magnifique magnifique magnifique. هاد l'adresse اللي حنوريها لكم juste après هاد la story انا حنغارديها juste باش نروح انا وليليان دائما parce que vraiment هي عجبها الحال بزاف بزاف داير دوك تشوفوا، وانا ثاني عجبني الحال. Et c'est un moment de partage انا وليليان et انتيا وليدك ولا انتيا وبنتك ولا. نخليكم تشوفوا ما نزيدش عليكم الهضرة نخليكم تشوفوا. رانا في قلب مونريال، راح نديرو atelier maman fille نوريكم كل شيء. Regardez, je suis en rose. Vous savez pourquoi? Les mamans, les enfants, les adolescents de atelier parce que vous مازال ما سيتو. متحمسين بزاف. هذه atelier activité اللي تقدروا ديروها avec les enfants ديالكم ولا les amis ديالكم. رانا متحمسين، يلا معانا. كي متحمسة؟ Oui. بنات غير غارديو لي هاد l'adresse. البارح درنا واحد l'activité بزاف بزاف هايلة انا وليليان، d'ailleurs بزاف عجبها الحال عند atelier Marjorie اللي vraiment كي نقول لكم تعلمنا بزاف عفايس. جوزنا انا وليليان واحد le moment inoubliable vraiment ميته بالسعادة. شوفوا كل واحد حب يريزيرفي ولا حب يروح راهم رايحين يبداوها le 16 مي. عندكم من tous les jeudis من 5 حتى ل7 تتعلموا كاع les techniques تاع les cupcakes تاع كل شيء، يعطوكم كيفاش ديروا ديكوريوهم كيما راكم تشوفوا، يعطوكم كاع ال matériel و chaque étape كاين formatrice يتفهمكم وتفهم ولادكم ولا les amis تاعكم. المهم يكون معاكم واحد تقدروا bien sûr تريزيرفيو les places تاعكم، ما تقدروش تروحوا directement هكاك. Le prix تاعها 50 دولار مع les taxes يعني داخلين فيها. وكما قلت لكم formation هذه ça dure زوج سوايع. هنايا حبيت نقول لكم باللي les cupcakes تاعنا ديناهم معنا للدار، وعندكم تاني une boisson fraîche تاني تشربوها. الله الله على بالكم تعلمنا بزاف عفايس، ضحكنا، قصرنا انا وليليان، تعرفنا على des influenceuses معانا تماك. وهنايا la poche à douille اللي jamais قدرت نتعلمها، mais عندهم même ليليان elle a réussi de faire هذيك la poche à douille. شوفوا نخليكم هنا le compte انستغرام ديالهم و le lien وين تقدروا تنسكريو وروحوا كيما قلت لكم chaque jeudi. Vraiment عجبنا الحال.